اهلا وسهلا بكم في قناة بلاك ستارز. اليوم حبيت انه اني احكي وياكم عن قصة تيليتا بيز. هي قصة الكل تحدث عنها، الكل حكى بموضوعها، ولكن اني حبيت انه اني احكي لكم يعني انا من كنت صغيرة كنت هواي انه اني اتابع هذا البرنامج او المسلسل الكرتوني، او هو برنامج ترفيهي وتعليمي للاطفال، ولكن وراء هذا البرنامج قصة حزينة ومأساوية وكلش أليمة. تيليتا بيز فكرة مأخوذة من مصحة الأمراض العقلية. هي هاي المصحة موجودة في بلغاريا سنة 1995، وهاي المصحة كانت مليئة بالأطفال، ومسؤولين المصحة كانوا من أطباء وعمال، كانوا يتعاملون مع الأطفال معاملة سيئة وغير إخلاقية، وكانوا يتعاملون معهم بطريقة وحشية جدا. كانوا إن هم يشيلون الأطفال وكانوا يرموهم في غرف مظلمة وباردة طول اليوم، وكانوا مرات إن هم يتعدون عليهم بالضرب الوحشي، وكانوا إن هم يحرموهم من الأكل لأوقات ولساعات كلش جدا طويلة. تيليتا بيز هي مجموعة من الأطفال ماتوا تحت ظروف المصحة القاسية. وهناك أطفال في هذه المصحة كانوا هم 4 أطفال. كانت كل واحد كانت لهم قصة، وكل واحد كان له قصة حزينة. فإحنا رح نتحدث عن هاي القصة، ورح نتحدث عن هاي الأطفال، ونحكي عن كل واحد منهم وشنو الظروف اللي صارت ومروا بهاي الظروف اللي مروها في المصحة. كانت أول طفلة من هذول الأطفال اللي في المصحة كانت في بنت اسمها لالا كانت عندها إعاقة في وجهها، كانت دائما تخليها مبتسمة، وكانت طفلة طبيعية مجرد إعاقة في الشكل. ولكن سجنها في زنزانات المصحة الباردة والمظلمة لمدة 5 سنوات كانت مدة كافية أنه هي تفقد عقلها بالكامل. وبعد خروجها من زنزانات المصحة كانت غير قادرة على الكلام، وكانت لالا دائما ترقص في غرفتها لوحدها من غير موسيقى. وبسبب حبسها الدائم والبعيد عن ضوء الشمس صار جلدها شاحب باللون الأصفر، وصارت مريضة هواي. بعدها جاءوا الأطباء ربطوها بالسرير وكسروا رجلها، وظلت لالا مبتسمة. هاي كانت البنت في الأصل شخصية لالا في العرض البرنامج تيليتا بيز. أما ثاني طفل كان الصبي عمره 7 سنوات، وكان اسمه توتي، وهو نفس مشكلة لالا، كان عنده مشكلة الابتسامة الدائمة وكان فاقد السمع. توتي انحبس لمدة طويلة في المصحة. توتي حاول هواية انه هو يهرب من المصحة، ولكن المرة اللي قرر انه يهرب فيها كانت في عاصمة ثلجية، وكان راح يموت من البرد. لو العمال المصحة ما لحقوه كان راح يموت من البرد الشديد. ومع ذلك من شدة البرد صار لون شفايفه أزرق غامق، ورغم الأطباء شلعوا كل سنونه بالمقبض الحديدي إلا انه هو كان مبتسم دائما، نفس مشكلة لالا. وهذا الطفل توتي هو نفس الطفل الأصلي في شخصية تينكي وينكي. أما الطفل الثالث كان دونكا، انولد بعيب مثل أصدقائه اللي تحدثنا عنهم، ولكن عيبه الثاني هو عدم قدرته على الكلام، كان أبكم. دونكا كان دائما مريض، وكان أي شي ياكله يروح يستفرغه، وكان بسبب هاي الحالة كان جسمه دائما ضعيف ودائما عايش في جوع. دونكا هو أصل الشخصية ديبسي. وآخر طفلة كانت ويانا بولينا انولدت نفس عيب أصدقائها، وهي كانت أصغر منهم. أهلها رموها في المصحة، والمصحة اشتعلت فيها نار واحترق كل جسمها، ولكنها ظلت عايشة رغم جسمها اللي تحول بالكامل باللون الأحمر. وهي كانت شخصية الأصلية بو، اللي هي كانت أصغر وحدة فيهم. وهنا رح نتساءل ليش هذول الأطفال سموهم تيليتا بيز. وسط الظلام المصحة والبؤس، ووسط الألم واليأس، الشيء الوحيد اللي كانوا ينسيهم الألم والحزن كان التلفزيون. كان ال4 يقعدون أمام التلفزيون اللي حجمه صغير، مبتسمين غير مبالين وغير مهتمين لأي شيء في الحياة وغير مدركين، لحد ما وصل يوم اللي قررت الإدارة المصحة والمسؤولين المصحة أن يسحبون كل التلفزيونات اللي موجودة في المصحة بحجة أنه الكهرباء غالية جدا. هنا قرروا الأطفال ال4 أن يسرقوا 4 أجهزة لكل واحد فيهم جهاز، وكل واحد فيهم نظر للثاني بخوف ويأس، ما يعرفون وين يضمون الأجهزة، لحد ما وصلتهم الفكرة عن طريق دونكا.
أشار دونكا بإصبعه الصغير إلى فمه المبتسم أن يبلعوا الأجهزة، وكانت هذه الطريقة الوحيدة على مود يخبون الأجهزة. طبعا ثاني يوم اجوي الاطباء والعمال شافوا المنظر المأساوي انه الاطفال ميتين على الارض وكان الدم طالع من حلقهم. طبعا انه هم فهموا انه كانوا الاطفال كانوا يحاولون يضمون الاجهزه التلفزيونيه داخل بطنهم، ولكن انه هم فارقوا الحياه. الحكومه البلغاريه حاولت انه هي تلمم الموضوع وانه يعني ما تطلع الخبر الى برا، ولكن الخبر انتشر وطلع الى برا. وكانت منظمة الحقوق الانسان كانت انه هي سوت هذا البرنامج اللي هو تيليتابيز على التلفزيون على مود تخلد روح الاطفال اللي ماتوا بظروف قاسية وظروف بشعة من وراء هاي المصحة ومن وراء معاملة الاطباء السيئين. فعلى مود هي شيء انه هم سووا برنامج تيليتابيز وعلى مود يخلدون ذكرى كل سنوية للاطفال. وهنا وصلنا وياكم لنهاية القصة. إذا عجبكم الشرح مالتي وإذا عجبكم القصة وإذا عجبكم الأسلوب مالتي، أتمنى إنه أنتوا تكتبوا لي في التعليقات على مود إنه أنا أشوف تعليقاتكم، لأن هاي القناة أول فيديو إلي بهاي القناة. وإذا عجبكم أسلوبي وحبيتوني فكتبوا لي بالتعليقات ودعموني باللايكات والاشتراكات والشير حتى أنا أقدم لكم بعد أكثر وأكثر.